السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد نرجيكم فيه شلون نعمل منسف أردني طيب وفاخر، طريقة سهلة وظريفة. فابني الله يحميه حب هالفكرة وحيساعدني بالتحضير، الله يحميه ويرضى عليه. قال ما حبس وحابس، شي يعني إذا قال ما انشغل الله يرضى عليه. فتعالوا نشوف الخطوات. أول شي بنسلق اللحمة بشوية مي، وبعدين بنكب الزفرة تبعها وبنغسلها للحمات، بنحطها على جنب وبنمسحها بمحارم تبع المطبخ. وبعدين بنقلي البصلات بالسمن العربي، وبنضيف اللحمات بنقليهم كم دقيقة على الوش وعلى الوش وبنقلبهم. وبعدين يلا هلا مالك بياخد مني. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today will be a special edition of Abu Malik Makes and Bakes. He will be overseeing the entire operation while we make mansaf, inshallah. We were talking about it with a couple of my friends and I wanted to show them how to make it. So the first step, what we did was we boiled the lahma, or the meat, for about 10 to 15 minutes, and then we threw all of the extra water out into the sink and we washed the meat. And so let's start. Bismillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. First thing is we put some clarified butter, ghee, and then in Arabi, samne baladi. We put some at the bottom of the tanjara. Then we're going to we cut up 5 basalat, or onions. We put it on medium heat. As you know, for mansaf, we're going to be using jamid. So this is what we bought. It's ready. All we're going to add is the water from the boiled lahmeh. And so it came as a package basically ready. And we'll add that later to the rice. هلا عم بيحطوا اللحمات مشان يقليهم مع بالسمن البلدي. هدول لا مشانك، هدول هذا لحم موزات. اللهم صل على النبي، الله يديم نعمه، قولوا امين. So we roasted the meat. تفضل هاي ملقا، تفضل. We roasted the meat for about 5 minutes, and now we're going to flip them on their side. وحرك بالله، حرك لي البصلات كمان. And just as a heads up, we're not going to add any salt to the lahmeh because the jamid already has it, and so we'll possibly. حرك لي البصلات الله يرضى عليك، حرك لي اياهم، خذ المعلقة. فهلا معناتها الجميد في ملح، فالمرقة لما نحطها عشان نسلق اللحمة شوية فيها ما بده يكون فيها ملح، ما نحط فيها ملح، نحط شغلات ثانية فيها بس مو الملح، لأنه الجميد في ملح. وكمان بدنا نساوي الرزات نتذكر نخفف الملح تبعاته. ليش؟ لأنه وقت ما نسقسقه بالجميد ومرقة اللحمة بده يكون فيها جميد ملح عشان نحسب حسابنا، مو هيك؟ صح كلامك يا أبي. ما شاء الله، شي جميل. يلا روح عبينا شوية مي وحطها بالطنجرة. And now we're gonna add some water. حيحط هلا مالك 8 كاسات مي، ونخلي اللحمة تستوي 3/4 الاستواء بالمي، وبنحط لها طبعا البهارات تبعتها، هلا برجيكم شو حيحط لها. وبعدين بناخذ من الميات قبل ما نضيف الجميد او الجميد للمرقة، بناخذ منها مشان نطبخ فيها الرزات. بنضيف الجميد وبنخلي اللحمة تستوي بقية الاستواء بالجميد حتى تاخذ من الطعمة. صحيح مالك لما لا؟ صح. And to translate, so what we're gonna do is that we're gonna cook the meat for 3/4 of what it needs to do, and then we're going to add some jamid because mansaf is not mansaf if the lahma is not cooked in jamid. برافو عليك، تعجبني. هلا قوي تحت النار اذا سمحت. ايه، ولا حط لي فلفل اسود كم رشه، black pepper. قوي قلبك، قوي قلبك. ايه يلا حاجه الله يرضى عليك، قيمه على الجنب. هلا هاي شو هاي؟ قرفة. ايه حط شويه، رش منها قرفه. So some cinnamon. رشتين توطي ايدك، روحت الدنيا كلها. هلا هي شو هاي؟ نutmeg شويه، رشه كمان، ها لا كثير، حطها على ايدك هي، لانه اذا كثير تعطي مرار. ارجيني حاجه بس، رشه. وهلا تفضل كمان شي 4 بس، 4 هيل.
4 1 2 3 4 بس زدتهم. So you need 4 cloves of cardamom. حرك شيء لسه. وحط 4 أوراق من هاي 4 أوراق فضة. and 4 bay leaves. bay leaves. بسم الله 1 2 3 4. وهي لومي. هاي lumi to translate also it's a dried dried lemon. lemon. It's gonna give it some flavor. وما حنحط ملح مثل ما قلنا لكم. ليش؟ لأنه الجميد في ملح، فبدنا ننتبه على الملح ما يكون كتير. هلا بنخلي المي تغلي، حرك والله الله يرضى عليك، وبنغطي الطنجرة لشي ساعة ونص قبل ما نرجع لكم ونضيف الجميد. So we're going to cover for about an hour and a half, cook it, and show you what results. يلا غطينا اياها الله يرضى عليك. يلا ونرجع بعد ساعة ونص ان شاء الله. We just covered it and we'll be back shortly, hour and a half. فهلا الله يرضى عليه مالك تركني راح يساعد اخواله، وانا خلاني اكمل الطبخه لحالي الله يحميه. فهلا شو نسوي؟ هلا امنا اللحمات منهم بعد ما غليناها شي ساعه ونص باللحمه. هلا بنقيم بهي نصفايه بنقيم اللي جوا من البصل وورق الغار وما الى ذلك، وبناخذ منها للمرقه كم كاسه مشان نساوي الرزات، ونضيف الجميد للمرقه الزايده. العيارات هي كاسه جميد لكاستين ميه لحمه. شايفين شلون؟ ما عصر شيء الحمد لله. هلا ناخذ منها للرز مشان نساوي الرزات، واللي بقيان نخلط معهم الجميد. يلا هدول الجميد بدنا نقصهم. اول شيء بتفتحوهم هيك، بكون هن بيجوا مثل ما هيك مربعات، بتفتحوهم من الجوانب، بعدين تكبسوا عليهم بصيروا هيك مفرودين، جواتهم جميد سائل تخلطوه مشان ما يكون شيء مرسي بالسفل. شايفين شلون؟ بنجيب مقص بنشتغل فيهم. بسم الله الرحمن الرحيم. هي شغلة المنسف رحنا فيها نسف بتطرش. غيرنا المعلقة لمعلقة طويلة مشان ما تنزل جوات الطنجرة. ليك قديش طويلة اللهم صل على النبي. هلا باكيت ثالث، خلطوه منيح قبل ما تفتحوه لأنه مشان إذا في مرسي جوا ينخلط. ديروا بالكم بالطلعة وقت تفتحوه لأنه بيجوز إيش يكبكب. هلا هون حنفتحه من الجنب بس. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه هيك احسن. شايفين شلون؟ خبرة صار، ممارسة بتساعد. هذا احسن من غيره. شايفين شلون ما وسخنا؟ ما شاء الله تعلمنا. هدول باكيتات جديدة صاروا يبيعوهم بالسوق. اول شي والله عمليات. نشوف نحرك وبنقوي عليها. هلا متى ما بدت تغلي هي المرقة الجميد هاد بنرجع عليها اللحمات ونخليها تغلي على نار وسط لشي ساعة زمان تاني حتى تذوب اللحمة بجوات الجميد وتاخذ من الطعمة. بالوقت هاد بنساوي الرزات. بنرجع اللحمات بنحطهم بنغلي عليهم. هلا قبل ما نساوي الرزات نفس الطنجرة نحط شوية زيت ونحمص لوز مشان نحطه على وش الأكلة. وبعدين بنبلش بالرز. هلا ما بيعرف شلون نساوي الرز، حنساوي الرز نحن هلا هون. نحط معلقتين سمن بلدي ونسخنهم. بهالوقت هذا بنكون صولنا
رزات غسلناهن، بنحطهم على السمنه، بنحمصهم شويه شي دقيقتين ثلاثه قبل ما نحط لهم ميات. اللي ما بيعرف عيار الرز، كل كاسه رز بدها كاستين ميه لحمه، وحنحط له شويه كركم مشان يعطيه اللون الاصفر. مثل هلا بنحط رزات، كاستين رز، بدكم تقللوا رز كتروا رز انتم على مثل ما بدكم. وهلا مشان مثل ما قلت لكم الملح خففوا ملحه. ليش؟ لانه الجميد له ملح كثير. هلا بنحط لهم شويه كركم ومن دون ملحهم، مثل ما قلت لكم ملح خفيف، شي نص معلقه صغيره. هلا بنحركهم شوي بس لا تغلي المية، بنغطي عليها ل 30 دقيقة. خلصنا. هلا جبنا هذا الخبز الرقيق، هذا اسمه مرقوق او شراك، نحن محظوظين عنا بقالية في منه فحطيناه عليه هلا بالصينية. هلا بنحط شوية من الجميد عليه، بنسقسقه، شايفين شلون؟ وبنحط الرز فوقه. بسم الله الرحمن الرحيم. ريحة بتاخذ عالي، يا سلام، ريحة فظيعة. الله يديم نعمة، قولوا امين. يحميكم يحمينا ويديم نعمه علينا وعليكم يا رب. هلا بنحط طبقة من الرز، هذا بالسمنة البلدي الرز، وفوقه اللحمة، وبنزينه بقدونس مفروم ولوز حمصناه. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله ينال اعجابكم وتجربوه ببيتكم. هلا بنسقسقهم شوية رزات بالجميد، لا تطرشوا حالكم، بنحط فوقهم اللحمة ان شاء الله. هلا اللحمة مصفى بشكل فني واحلاهم. اللهم صل على النبي، الله يديم نعمه، قولوا امين. هاي هيك ما شاء الله. هلا بنزينهم باللوز، نحط لوز عليهم، هاي شوية بقدونس اخضر بيعطي جمال. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. كل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.